المال بيعادل الروح. لو دمه صفيان بايدي. انا ما راح اسكت على حقي حتى لو القصة صار فيها دم. انت ما عندك، انا عندي. انت واحد. يا ابي احكي بلا ما كسر عظامك، احكي يا ابو العز. عملتيها يا بنت الحرام. يا سيدي جنان، وما هيك بدي ساويها. مو على كيفك، ما رح خليكي تتجوزي هذا الواطي اذا بتخرب الدنيا. إذا ما رح توافق على جوازتي من طبنجة رح اتجوزه من راسي. الله يكون بعونك اذا علقت بين ايدي، ورحمة ابي لعتمك حياتك، ما في حدا بالدنيا رح يحميك مني. غازي بيك قتل فارس ابن لأبو العز. شو هالايام اللي وصلنا له لك عمار؟ خالي بيقتل ابن اخته؟ مشان هيك بدي خليها تقر كيف وصلت لهم وين راحت فيهم. معنات حكيك انه رقبتنا صارت بايدها لهالمجنونه. سيرة فارس على لسانك ما بتجيبيها مرة تانية. تاري كان معه حق ابو العز وقت اللي طلقك. جوزك خلاني على الحديدة، ولا هذا ابن الحرام اللي سرق ضيعتي وباعها على غريبي فوقها؟ بنت الكلب، أنا فرجيكي. يخرب بيتك من حالك، وبعدين معك احكي هلكتينا. انا بعرف كيف خليها تحكي بعدين. مين مفكرة حالك؟ لك بدي خنقك وارتاح منك ومن لسانك يا بنت. باين عليكي ما بتفهمي بالحكي مثل امك، مشان هيك صار لازم الترباية من جديد. إذا بتهرب بينخرب بيتنا. وأنا بعترف إنه جريمتي أكبر بكتير من جريمتك. أبو العز واحد تاني غير اللي بتعرفوه، لك ما عنده ناموس ولا شرف. أما أصلا رمت الصرماية العتيقة، هذا الصرماية عتيقة يا عتيقة. أنا أبو العز بموت على كعب رجلي. لا خلص، لك أنا بحياتي ما شفت ألأم منك. ولسه ما شفت شيء، بكره بتقولي غازي بيك قال. إيه خلصنا بقى، لك اعملي اللي بدك اياه واعلى ما بخيلك اركبيه. فهمنا تخنتيها كثير. والا قسما بالله بفضحكم كلكم. اصغر واحد بعيلتنا بشرف راس عيلتنا، فشرت عينك ولك. حسيت انه ما صفي له حدا بهالدنيا، قام راح يشتكينا لابوك. يوه العدة وخلصت، رح دور على ابن حلال. انت بدك تدوري على ابن الحلال؟ الانجليز هن شافوا هالشوفه قالوا لك هذا مو مصلي على النبي، صاروا يتفرطعوا قدامي مثل القطار. احنا لازم ناخذ الذهبات ونترك الشام. انا ما جيت على الشام لحتى اتركها يا بدرية. يا عيب الشوم عليك يا ابو الاحلام. شرفي لو كنت مطرحك ما بقعد بالحاره ساعه واحده. سعاد خانم. شو؟ سعاد خانم تخنتيها كثير بقى. فضيحة شو؟ فضيحة شو؟ أصغر واحد بعيلتنا بشرف رأس عيلتها. شوفها قد المالكانات قدام رجال يصونها ويستر عليها. صلاة محمد، أنت مصدق إنه أبو الأحلام حرامي؟ مصدق؟ دمعك يا عين توفي حزنك يا روح. شهدوا علي يا عمة الله، غازي قتل ابني فارس، وأنا ما رح واري تراب قبل ما آخذ بتاره إلا قتل غازي وأنا أبو العز.